المادة 4000 تقرير السيد الأمين العام، وأدعو السيد عبد الوهاب تفاحة لتقديم تقرير عن حال الصناعة. السيد رئيس الجمعية العامة للاتحاد العربي للنقل الجوي، صاحب السمو الشيخ أحمد بن سعيد المكتوم، أصحاب المعالي والسعادة، السيدات والسادة، الضيوف والحضور، أود في البدء أن أعبر عن سعادتي لاجتماعنا في الكويت على مستوى الجمعية العامة للمرة الثالثة في تاريخ الاتحاد. كما أود أن أشكر على وجه الخصوص سمو الشيخ جابر المبارك الحمد الصباح رئيس مجلس الوزراء على رعايته لجمعيتنا العامة هذه، كما أشكر معالي وزير المالية الدكتور نايف الحجرف لافتتاحه لها، وأشكر الأستاذ يوسف عبد الحميد الجاسم الصقر رئيس مجلس إدارة الخطوط الجوية الكويتية ورئيس جمعيتنا هذه على الضيافة الكريمة، وأتقدم إليه وإلى جميع العاملين في الخطوط الجوية الكويتية ومن خلالهم إلى دولة الكويت الغراء بتهاني القلبية الحارة على العيد 65 لتأسيس هذه الشركة العريقة والرائدة، متمنيا لها أعواما مديدة من النجاح خدمة للكويت وأهلها وجمهور المسافرين في العالم أجمع. سيد الرئيس، السيدات والسادة، إن توصيف حال الصناعة يجب أن ينطلق من توصيف دقيق للواقع واستشراف التوقعات المستقبلية لاتجاهاته، وذلك لوضع أولويات العمل المناسبة للتعامل مع هذه الاتجاهات. فالواقع على مستوى الاقتصاد العالمي أننا دخلنا في فترة من تراجع النمو، نأمل أن لا تصل إلى حالة ركود. فهنالك مجموعة محورية من الدول التي ترتكز عليها مؤشرات الاقتصاد العالمي، وهي مجموعة الدول 20، حيث تشير المؤشرات الاقتصادية لهذه الدول لعام 2019 إلى تراجع في نمو الدخل الوطني في الكثير منها، وحتى أن بعضها قد بدأ يشهد بداية انحسار في الفصل الثاني من هذا العام. إن أسباب هذا التراجع متعددة، وقد بدأ بعضها مع الصراعات التجارية وتبادل فرض الرسوم الجمركية، والتي ترافقت مع تجدد حركات سياسية تدعو إلى وضع ضوابط على العولمة إن لم يكن التخلي عنها بتاتا، والعودة إلى التركيز على المصالح الوطنية واعتماد مفاهيم التبادل التجاري الثنائي بدلاً عن الأطر الحالية والمتمثلة بمنظمة التجارة العالمية WTO. كل ذلك يأتي في أعقاب أطول فترة من النمو استمرت منذ العام 2010 وحتى مؤخراً، والتي بدأت مع عمليات التحفيز الاقتصادي الكبيرة التي جرت اعتباراً من العام 2008 لمواجهة الأزمة المالية الحادة التي حصلت حينئذ. وعلى المستوى العربي فإن متوسط النمو الاقتصادي في السنوات الأخيرة وبالذات منذ عام 2011 والتغيرات السياسية التي حدثت منذ ذلك العام قد تراجع عن المستوى الذي كان يجعله جزءاً من شريحة نمو اقتصاديات البلدان النامية، والتي تسجل عادة كمتوسط أكثر من ضعف النمو الاقتصادي للبلدان المكتملة النمو. ولكن ما يفرق النمو في منطقتنا عن غيرها من الأسواق الناشئة هو اعتماده الكبير على أسعار النفط. فبعد الارتفاع الكبير لأسعار النفط في عام 2008، والذي سجل خلاله متوسط الدخل الوطني العربي نمواً بلغ 5.8%، تراجعت أسعار النفط، ومعها تراجع مستوى النمو ليصل في عام 2018 إلى 2.6%.
وهو نفس المستوى تقريبا الذي سجلته الاقتصاديات الناضجة. وإضافة إلى تراجع النمو الاقتصادي العربي، تواجه هذه المنطقة العديد من الأزمات والصراعات التي أضافت ضغطا على هذا النمو وأدت إلى تراجع هام في النمو الاقتصادي للدول التي تشهد أزمات، وبالتالي تراجعت مساهمة هذه الدول في النمو الاقتصادي العربي. وفي قطاع الطيران بالذات رأينا على مستوى العالم نمواً كبيراً شهدته هذه الصناعة منذ عام 2010 بلغ متوسطه 6%، حيث وصل عدد المسافرين إلى 4.4 مليون مسافر العام الماضي. وحققت شركات الطيران وخاصة في الولايات المتحدة أرباحاً وصلت ولأول مرة في تاريخ الصناعة إلى مستوى عائد على الاستثمار يماثل أو يفوق العائد الطبيعي على الاستثمارات في القطاعات الأخرى. لقد ساهمت عملية التحفيز الاقتصادي التي شهدها العالم بعد عام 2008 والتغير في الأطر التنظيمية في أوروبا بالذات في إدخال تغيير بنيوي على شركات الطيران ثاني وثالث أكبر أسواق النقل الجوي في العالم، وهما أوروبا والولايات المتحدة. فتحول سوق النقل الجوي الأوروبي إلى سوق موحد منذ العام 1997 أفسح المجال أمام شركات الطيران الأوروبية للتجمع والاندماج، وبالتالي أعطاها قدرة أكبر على موائمة السعة مع الطلب، مما يعزز من متانة عوائد التشغيل. وفي الولايات المتحدة وصل المسار التاريخي لتحليل الأجواء إلى تركيز صناعة النقل الجوي فيها من خلال الاندماج في مجموعة صغيرة من شركات الطيران تسيطر على السواد الأعظم من سوق النقل الجوي الكبير لهذا البلد. ولذلك نرى أن صناعة النقل الجوي في العالم الآن قد أصبحت مرتكزة على وجود عدد محدود من اللاعبين الكبار، بحيث أصبحوا قادرين على تعزيز وترشيد التشغيل، مما أوصل نسبة الحمولة في العام الماضي إلى 82% على مستوى الصناعة، مما يعني القدرة على المحافظة على العائد بشكل أفضل مقارنة فيما لو كان عليه الحال بوجود سعة زائدة عن الطلب. أما على المستوى العربي، وعلى الرغم من الأزمات التي مرت وتمر بها منطقتنا، فإن شركات الطيران العربية استطاعت التعامل مع هذه الأزمات من خلال قدراتها التنافسية وتوسيع قاعدة انتشارها لتصبح لاعباً رئيسياً في النقل العالمي من خلال تكثيف الحركة بين القارات عبر مطاراتها، مستفيدة من النمو الاقتصادي العالمي ومن خلال تحريك السعة وموائمتها حسب الطلب. وبذلك استمر نمو النقل الجوي العربي منذ عام 2010 بشكل جيد، حيث نما عدد الركاب الكيلومتريين المنقولين لدى شركات الطيران العربية بمتوسط نسبته 10.1% بين 2010 و2018. كما زادت حركة المطارات العربية في نفس الفترة بمتوسط بلغ 6.8%، وزادت أيضا نسبة مسافري الترانزيت من مجموع الركاب لدى الأعضاء من 10.5% في عام 2010 إلى 14.3% في العام 2018. وبذلك أصبح وجود شركات الطيران العربية في العالم وجوداً تنافسياً عالياً بسبب جودة المنتج وحداثة الأسطول وحداثة وتطور البنية التحتية للمطارات وتنافسية الأسعار، والأهم من كل ذلك التعامل مع المسافر كضيف عزيز نحرص على أن يستمتع بالخدمة التي نقدمها له إبان النقل، وليس فقط نخدمه بالنقل الآمن والسليم حصراً. ولكن الآن، ومع تراجع نسب النمو الاقتصادي العالمي والأزمات التي تواجهها منطقتنا بالذات،
فإن الأمر أصبح أكثر صعوبة. ولربما كان أحد مؤشرات هذا الواقع هو تسجيل شركات الطيران العربية متوسط امتلاء في العام الماضي بلغ 74%، أي بفارق 8 نقاط مئوية عن المتوسط العالمي، وهو الأمر غير المعتاد، إذ أننا كنا دوما نسجل نسب امتلاء لا تتخطى فارق ال5 نقاط مئوية عن المستوى العالمي. سيد الرئيس، السيدات والسادة، إن مؤشرات المستقبل القريب لا تبشر بمستويات النمو المرتفعة التي كنا قد سجلناها في عالم النقل الجوي العربي في الأعوام السابقة، كما أن صناعة النقل الجوي في العالم ستواجه هذه المؤشرات غير المطمئنة أيضا. وبما أننا من الناحية الجيوسياسية نتماثل مع أوروبا في كوننا منطقة مؤلفة من بلدان متعددة ذات سيادة ولكن من دون سوق موحد، فإن الدينامية التي سهلت الاندماج في أوروبا غير موجودة في العالم العربي. مع هذا ما يبشر بالخير أن شركات الطيران العربية تقوم إفراديا بإدارة السعة بشكل دقيق، بحيث توائم التغيرات على الطلب بمستوى سعة يناسب هذه التغيرات. ولذا رأينا في الأعوام الأخيرة تراجعا في وتيرة إدخال أعداد الطائرات الجديدة إلى أساطيل شركات الطيران العربية، حيث أدخلت إلى الخدمة في العامين الأخيرين وحتى نهاية شهر سبتمبر 2019 214 طائرة جديدة، في حين أخرجت من الخدمة 194 طائرة. وهذا أبقى ليس فقط على إدارة جيدة للسعة، ولكن أدى أيضا إلى أسطول هو الأحدث في العالم والأكثر كفاءة تشغيلية، والأهم من ذلك هو الأقل في مستوى الانبعاثات في العالم. ولكن هل كل ما ورد في حديثي يعني أننا في أزمة؟ كما ترون في الرسم البياني على الشاشة كيف أن حالة النقل الجوي العربي كانت تتحرك صعودا وهبوطا مع الأزمات التي شهدتها وتشهدها منطقتنا. فمنذ إنشاء الاتحاد في عام 1965 وعلى الرغم من الأزمات المتتالية سجلنا نموا بمتوسط سنوي قدره 9%، وسجلت المطارات العربية نموا بمتوسط قدره 9.5%، وتوسعت رقعة وجودنا على خريطة النقل الجوي الدولية بحيث أصبحت حركة النقل العابر بين القارات تمثل 14.3% كما أسلفت. هذا في حين أن تعداد الأسطول العربي في عام 1965 كان حوالي 150 طائرة بمتوسط عمر 16 عاما، أصبح الآن تعداده 1384 طائرة بمتوسط عمر 7.7 سنوات. هذا عن الماضي. فما الذي يعزز الثقة بالمستقبل؟ ما يعزز هذه الثقة أولا ثقة المسافر في العالم أن مستوى خدمات شركات الطيران العربية هو من الأفضل في العالم إن لم يكن الأفضل على الإطلاق. وجود بنية تحتية من مطارات تتوسع باستمرار لتلبي احتياجات النمو المستقبلي. منطقتنا الجغرافية الوسطى والتي تبقى مناسبة لاستمرار لعب دور محوري في النقل الجوي في العالم. الثروة في الإرث الثقافي والتاريخي والديني والحضاري والتنوع الطبيعي الذي يبقي دائما المنطقة العربية وجهة سياحية لجميع الناس. القاعدة الشابة للسكان في العالم العربي والتي تعطي مجالا كبيرا للتوسع في المستقبل. وأهم من كل ما سبق إن مسافري الغد في منطقتنا وفي العالم هم جيل نشأ في عالم مكنته تقنية المعلومات من تخطي أي حدود جغرافية بين البلدان، لكن العناصر أعلاه بحاجة إلى استمرار دعم الحكومات لدور النقل الجوي الجوهري في عملية التنمية المستدامة وإيجاد فرص عمل في القطاعات التي تعتمد على حيوية هذا القطاع. ولكي نضع النقاط على الحروف فإننا نحتاج من الحكومات العربية وغيرها إلى أولا الاستمرار بسياسة المرونة في منح حريات النقل الجوي والدخول إلى الأسواق،
ففي نهاية المطاف إن التنافس بين شركات الطيران يخدم المستهلك ويعزز التنمية الاقتصادية المستدامة، ويخدم أيضا شركة الطيران في جعلها أكثر فاعلية. وهذا يدعونا لتوسيع الانضمام إلى اتفاقية دمشق لتحرير الأجواء، والتي من خلالها نستطيع الوصول إلى سوق عربي موحد يعطي دينامية جديدة وبنيوية لشركات الطيران العربية. ثانيا، توسيع سعة الأجواء من خلال الاستخدام المرن لهذه السعة بين الأغراض المدنية والعسكرية، من خلال التعاون مع المناطق الأخرى في العالم، وعلى إدارة تدفق الحركة الجوية بشكل انسيابي فيما بين مناطق العالم. ثالثا، الأخذ بعين الاعتبار حين التفكير بفرض ضرائب ورسوم على الطيران المدني بالانعكاس السلبي لتلك الضرائب والرسوم على مستوى الجذب السياحي مقابل مردودها المباشر لتنمية إيرادات الحكومات، على أن يتم ذلك بالتشاور مع المعنيين في قطاع النقل الجوي والسياحي قبل اتخاذ قرار فرض ضرائب ورسوم جديدة. رابعا، التشاور مع المعنيين في قطاع النقل الجوي فيما يتعلق بتنظيم علاقة المستهلك مع شركات الطيران في هذا القطاع. سيد الرئيس، السيدات والسادة، لا تنحصر قضايا صناعة النقل الجوي بالتكيف مع المتغيرات الاقتصادية أو السياسية أو غيرها، بل تمتد لتشمل قضايا إقليمية وعالمية تؤثر بشكل مباشر على علاقتها مع المسافرين وعلى نظرتها إلى نفسها كصناعة للخير في العالم. وأولى هذه القضايا التي نتعامل معها حاليا هو دور شركات الطيران في التعامل مع التغير المناخي وكيفية تحسين أثرها البيئي، حتى ولو كانت هذه الصناعة تشكل فقط 2.5% من انبعاثات ثاني أكسيد الكربون في العالم. ففي الجمعية العامة 40 للآيكاو التي عقدت مؤخرا كان هذا الموضوع أحد المواضيع الأساسية المطروحة. ويرى الاتحاد العربي للنقل الجوي أن مقاربة الأثر البيئي للطيران المدني لا يمكن أن تتم بصورة جادة إلا من خلال تعاون كل الأطراف المعنية بهذه الصناعة للوصول إلى تحسين أثرها البيئي. وكما تعلمون فإن الاستراتيجية التي تبنتها صناعة النقل الجوي وصادقت عليها منظمة الطيران المدني الدولية تعتمد على 4 محاور لمعالجة أثر بيئي لهذه الصناعة. المحور الأول التطور التقني الذي يجب أن يساهم المساهمة الكبرى في تخفيف الأثر البيئي، وهذا ليس بجديد على صناعة النقل الجوي التي قامت بتخفيض انبعاثاتها بالطن الكيلومتر المنقول 70% في 50 عاما الأخيرة من خلال تطور تقنيات المحركات والطائرات. أما المحور الثاني فهو تحسين البنية التحتية للمطارات والسعة الجوية، والتي من المفترض أن تخفف الأثر البيئي في حين أنها الآن تزيد منه بسبب الازدحام. أما المحور الثالث فهو استخدام الوقود للأثر البيئي الصافي القليل، وهو ما يسمى بالوقود المستدام. وحتى الآن لم نرى مع الأسف جهدا جديا بالاستثمار لجعل هذا الوقود متوفرا لشركات الطيران. والمحور الأخير هو محور التدابير القائمة على آليات السوق، وخاصة تلك المتعلقة بنظام التعويض عن الانبعاثات، والتي مع الأسف أصبح ينظر إليها وكأنها هي الحل الوحيد. ومع كل ما سبق هناك موجة جديدة الآن في العالم لفرض ضرائب ورسوم تحت شعار البيئة. وهنا أود أن أسأل، إذا كانت المعايير ال4 الأولى التي ذكرتها هي حتما ذات أثر بيئي إيجابي يمكن قياسه ويمكن القول أنه يخفف الأثر البيئي للطيران، فكيف للضرائب أن تخفف الأثر البيئي هذا؟ فمثلا لقد جرى فرض ضرائب في السابق تحت شعار البيئة في المملكة المتحدة بالذات. ساهمت هذه الضرائب بزيادة موارد الخزينة في المملكة المتحدة بحوالي 41 مليار جنيه استرليني بين عامي 1997 و2018،
من دون استثمار أي منها في تحسين البيئة. وهنالك بعض الأطراف التي تدعو صراحة إلى تجنب السفر جوا، وكان من الممكن أن يكون هذا أمرا قابلا للتطبيق في حال توفر وسائل نقل بديلة، ولكن معظم النقل الجوي الدولي في العالم هو الوسيلة الوحيدة المتاحة لتوفير نقل اقتصادي ومناسب للمسافرين. سيد الرئيس، السيدات والسادة، إن أولويات العمل في الاتحاد العربي للنقل الجوي وبتوجيه من جمعيتكم العامة ومن اللجنة التنفيذية يجب أن تتوائم مع أولويات عمل شركات الطيران العربية. وهذه الأولويات تحتم علينا في الأمانة العامة أن نركز في عملنا على 4 محاور. المحور الأول هو العمل المشترك الذي يقوم من خلاله كل من الأعضاء ضمن الالتزام بقوانين المنافسة ومنع الاحتكار بالتعامل مع قضايا تنعكس إيجاباً على التكاليف التشغيلية لكل من هؤلاء الأعضاء. وتندرج ضمن هذا الإطار مجموعة من الأنشطة وتشمل قطاعات نظم التوزيع الشامل، الوقود، الخدمات الأرضية في المحطات الخارجية، التعاون في الصيانة والهندسة والتعمير، استخدام الخرائط الإلكترونية، تبادل المعلومات حول أمن الطيران، والتعاون في الاستجابة للطوارئ. كل ما سبق ينتج فائدة مباشرة للأعضاء الذين اختاروا الاشتراك في أي من هذه الأنشطة. المحور الثاني هو أن يكون الاتحاد العربي للنقل الجوي صوت شركات الطيران العربية فيما يتعلق بالسياسات الجوية الإقليمية والدولية. وفي هذا المجال، وإضافة إلى العمل الذي أسلفت بالكلام عنه حول قضايا البيئة، فالاتحاد يعمل مع جميع المعنيين على مسألة حقوق المسافرين لإقناع أصحاب القرار بالتشاور والتنسيق مع المعنيين بهذا الأمر، وتجنب كل ما من شأنه بأن يتعارض مع قوانين البلدان الأخرى أو يؤثر سلباً على شبكة النقل الجوي الدولي. ويندرج نفس الأمر على موضوع الرسوم والضرائب الذي أصبح أحد أكثر الأعباء ضغطاً على شركات الطيران وبالتالي على المسافرين. وضمن التعامل مع الأقاليم الأخرى، فقد صدر كما تعلمون عن الاتحاد الأوروبي القانون 712 على 2019، والذي عدل بموجبه القانون 868 على 2004 حول المنافسة العادلة. إن من حق أي دولة أو تجمع دول أن تسن قوانينها، ولكن ليس من حق أي دولة أو مجموعة دول أن تفرض قوانينها أو معاييرها على الآخرين. إن الحوار قبل إصدار القانون الأخير بين جامعة الدول العربية والمنظمة العربية للطيران المدني والاتحاد العربي للنقل الجوي من جهة، ومؤسسات الاتحاد الأوروبي من جهة ثانية، كان مثمراً وجيداً في تعديل بعض الزوايا الحادة التي كانت في مشروع القانون قبل إصداره. ولكن في نهاية المطاف العبرة بالتنفيذ. فهذا التنفيذ، وأكرر هنا، يجب أن يحترم سيادة الدول الأخرى وحقها القانوني في اعتماد السياسات الاقتصادية والمالية والاجتماعية التي تراها مناسبة لبلدانها، وأن لا يستخدم هذا القانون أو أي قانون آخر لفرض مسار معين للعلاقات بين الدول في مجال الطيران. فالدول التي ترغب باتفاقيات شاملة مع الاتحاد الأوروبي تتبع هذا المسار، والدول التي هي راضية أن تكون علاقاتها مع الدول الأوروبية مبنية على أسس ثنائية لها الحق أيضا في اتباع هذا المسار. ومن المظاهر الإيجابية للعلاقة مع الاتحاد الأوروبي، تنظم المنظمة العربية للطيران المدني والمفوضية الأوروبية بدعم من شركة طيران الشرق الأوسط والاتحاد العربي للنقل الجوي قمة عربية أوروبية للطيران ستعقد في بيروت بتاريخ 23-24 مارس المقبل 2020. وفي مجال السياسات الجوية أيضا أود التنويه بأن بروتوكول مونريال لعام 2014 والمعدل لمعاهدة طوكيو لعام 1963 والتي تغطي التعامل مع المسافرين المشاغبين يحتاج بعد لمصادقة دولة واحدة لدخوله حيز التنفيذ. وأدعو هنا الأعضاء للعمل مع حكوماتهم للمصادقة على هذا البروتوكول حتى لو
دخل البروتوكول حيز التنفيذ، إذ أنه سيطبق فقط بين البلدان المصادقة عليه. المحور الثالث لعمل الاتحاد أن يكون الاتحاد مستكشفا للتطورات، وذلك لرفع المعرفة والإدراك حول كل ما من شأنه أن يؤثر على شركات طيران الأعضاء من خلال مجموعة من النشرات والتحليلات الإحصائية والمنتديات، والتي تعقد بشكل دوري بعضها بالتعاون مع الإياتا وغيرها. المحور الرابع التركيز على تنمية رأس المال البشري من خلال مركز التدريب الإقليمي التابع للاتحاد العربي للنقل الجوي، وقد ساهم هذا المركز في تخريج ما يزيد عن 30,000 متدرب منذ إنشائه عام 1996، بعد أن قام الاتحاد الأوروبي مشكورا بتوفير منحة مالية ساعدتنا على إنشائه. وكما ساهم المركز مع شركة ATR مشكورة أيضا بتوفير منح مجانية لدراسات ماجستير استفاد منها حتى الآن 50 متخرج. ويقوم مركز التدريب بتنويع القطاعات التي يغطيها في ذلك بما في ذلك الأمن الإلكتروني بالتعاون مع جامعة نايف للعلوم العربية للعلوم الأمنية في المملكة العربية السعودية، ومع مؤسسات أكاديمية وأمنية أخرى. سيد الرئيس، السيدات والسادة، تجدون بين أيديكم اليوم مطبوعتين سنويتين أصدرناهما لهذه الجمعية العامة، وهما التقرير السنوي للاتحاد والنشرة الإحصائية السنوية. إن هاتين المطبوعتين والمتوفرتين طبعا إلكترونيا من خلال التطبيق الخاص بالاتحاد العربي للنقل الجوي على هواتفكم وكمبيوتراتكم اللوحية فيهما الكثير من المعلومات التفصيلية حول حال صناعة النقل الجوي، إضافة إلى القضايا التي يتعامل معها الاتحاد العربي للنقل الجوي، وإضافة أيضا إلى ما يصدر عن الاتحاد كمجموعة من النشرات الإلكترونية الشهرية والفصلية. وأشكر في هذا المجال شركائنا في الصناعة على الدعم الكبير الذي يوفرونه لنا من خلال دعمهم لنشراتنا، والأهم من ذلك من خلال توفيرهم لمنح تدريبية مجانية تساهم في تعزيز أهم مصادر القوة والنجاح لأي مؤسسة. سيد الرئيس، ولأننا شركات طيران للمسافرين في العالم أجمع، فنحن نطلق اعتبارا من اليوم رابطا إلكترونيا بمسمى www.a4g.org لموقع الاتحاد، والذي هو سيبقى ACO.org، والمقصود ب A4G Airlines for the Globe، لأن هذا هو عمل شركات الطيران العربية، أن يخدم المسافر في كل أنحاء العالم. سيد الرئيس، في الختام، إن سبب وجود الاتحاد العربي للنقل الجوي هو خدمة الأعضاء، وأن نجاح الاتحاد العربي للنقل الجوي يكمن بنظر أعضائه إليه كأداة ذات قيمة مضافة، ولكن لم يكن من الممكن الوصول إلى أي نجاح إلا من خلال دعمكم ودعم زملائنا العاملين لديكم. فهؤلاء الزملاء وعلى رأسهم رؤساء شركات الطيران العربية مهمتهم الرئيسية هي خدمة شركاتهم، ولكنهم يقومون مشكورين بالتطوع لدعم الاتحاد للفائدة التي يعود بها هذا الدعم على الأعضاء جميعا. فالشكر لكم ولهم جميعا، والشكر الخاص لرئيس جمعيتنا العامة وفريق عمله على جعله هذه الجمعية العامة حدثا مميزا. كما أشكر رئيس وأعضاء اللجنة التنفيذية على دعمهم المتواصل وتوجيههم لعملنا في الاتحاد ولي شخصيا، فهم يأخذون من وقتهم وجهدهم ليقوموا بعمل تستفيد منه ليس فقط شركاتهم ولكن جميع الأعضاء في الاتحاد، لا وبل صناعة الطيران بالإجمال. وأشكر أيضا شركائنا جميعا على دعمهم الدائم، وأشكر كذلك أولئك الذين دعموا هذه الجمعية العامة. وفي الختام فأنني أتقدم بهذا التقرير عن عمل الاتحاد ورؤيته نيابة عن فريق عمل أعتز بقيادته، وأفتخر بأن أقول بالنيابة عنهم جميعا أننا دوما نعتز بخدمتكم. شكرا.